أكثر من 40 سنة. آه ربي آه. وين حط روحك في داركم ولا كيفاه؟ واش بيك يا خي، رانا في دارنا، واش بيك؟ واش la question الغبية هذه؟ فهمني برك، علاش سقسيتني السؤال هذا؟ علاش؟ ولا صرعتك سخانه بالك؟ ها صح، ها ما شكون شعلت climatiseur كما قلت لك خير بكري. شوف يرحم والديك، غير حكم فمك هذاك قفلو ولا نجي ندير فيه كاش حاجه. صاي ما نزيدش نعاود. تو نعلة الله عليك. مالا والله ما تريبوندي انت، هات شو دقيقه، مالا انا نريبوندي. هات صاي وكوبا، اصلا ما عندوش les unités، خفت نريبوندي على نزيد ناكلها له بعد، وانا ما عنديش حتى باش نعاود له. استغفر الله يا ربي. A few moments later. اسمع، وش بيك كوبيت بكري؟ الله غالب، واش راح دير؟ بابا كان مريح قدامي وخفت يزيد يتوسوس لي، راك تعرف، من بعد زيد تخلع علينا بعد. اوكي، تسمى كيف ما فيهاش نلغيوها بركه. اي واش تبطل انت تاني؟ ربي يهديك، على بالك واش درت؟ فكرت شبعه دراهم شبعه، نزيد نقول بابا يمد لي شوية بعد طب ورانا فرسنا فيها. هيا مليحة مال، هيا تهلا تهلا مال، هيا تهلا تهلا. اسمع، انت قالت لك روح تشري، وش بك تقفز وحدك من هك؟ وكيف وخلعتني دخله كيما هذيك كل ما نتخلعش. صاي ما نحاولش نفهم. هاك المهم نروح شري نقرا قزوز باش نتغداو. هاك. استنى استنى، قبل ما نروح تقدر تمد لي دراهم نشري بهم شورت باش نولي نروح به للبحر؟ يا ربي وش من شورت يرحم والديك، على بالك عندك مليار شورت في القجر، جاي تقول يعطيني نشري شورت. ما ها مسك، والله شفت واحد الشورت على بالك عجبني وحبيت نشري صراحة. ها وشحال يدير الشورت هذا؟ اصبر، normalement ها يدير 100,000 برك، هذا ما كان. او كيفاش الشورت هذه 100,000؟ تمسخر بيا ولا كيفاه؟ والله يا بابا واحد الشورت تشوفه كيفاه qualité هايلة، على بالك مربب، تدخل البحر بعد تخرج زوج دقايق يشيح. انا من الاخر دوك نعطيك دراهمك تاع الخدمة اللي خدمتي معاي، حقك هذاك هو، ودبر راسك. هذا هو راح نهضر لك. ايوا وني وقتاش خدمت؟ روح شري وكي تجي نعطيهم لك، سمعتها؟ اوكي. A few minutes later. اسمع من الاخر، ما تنساش تكتر دراهم للدخان برك ليك وللجماعه، كتر منها ما هذاك هو باش يكفيونا. واحد السخانه برا. المهم نزيدك عفسه، ما تنساش برك تفكرنا نوامر تاع البنات، انت تعرف تهضر منا، فكرنا 50، دبر راسك. يهضر روح. بابا بوي. شوف من الاخر، ما كاين لا دراهم خدمة لا والو، اليوم نفرز معاك درك اروح لهنا. شوفوا ما تنساوش تابونونا في الانستغرام اللي حطيت لكم الرابط تاعو في الوصف، رانا قريب 4000 وراهو غير يهبط، روحوا طلعونا ماذا بكم، وكل يوم فيديو جديد، وسلام.